La vie quotidienne تاعنا تاع chaque personne، يصروا لك بزاف صوالح في حياتك ملي تكون صغير حتى اللي تكبر. ما عادش ندخلوا في التفاصيل. L'essentiel، كاين واحد الصوالح اللي يصروا تحس روحك bizarre وتحشم، يسموهم les moments gênants يعني. قادر روحك خويا، les moments gênants غي هو تقول les moments gênants، قول السلام عليكم واه. Les moments gênants غي هو. كيما par exemple كي تكون تهضر مع واحد صاحبك واللي هو زعما صاحبك، انت ما تعرفش كي يسموه ولا نسيت كي يسموه، وغادي زعما تصركش لقطة تاع يلق تقول اسمه ولا تقول كيفاش سموه. وما فهمتش علاه اكثرية اللي يصروا معاهم هاد الصوالح تلقاهم هذوك اللي يبغوك بزاف، c'est-à-dire يتبعك بزاف ويحوس عليك بزاف، هذاك اللي تنسى اسمه علاه. Mais باش نتوما ما تنغبنوش، حنا صبنا لكم حل، صبنا لكم une méthode باش مين تنسوا اسم تاع كاش واحد ولا تستعملوها باش ما تطيحوش في هاد le moment gênant. كي خرجت 4:30 قارات لعند جامعة تما بصح بطا بطا. جا بصح جا. بطا بصح بطا ليا بزاف. لا، parce que انا قلت له باللي كنت مع تا كيسموك. كيف كيسموني؟ ما تعرفنيش؟ قاده، انا قاده. لا، على بالي بلي قاده، باينة بلي قاده. كسمو لقبك. Mais لاق نصارحوكم تاني، هاد la méthode ما تخدمش دايما، parce que des fois تنجم تطيح في واحد اللي يعرف هاد la méthode واللي déjà خدم بها. الا طحت مع هذا تما غير شوف كي دير. غير كراد هاوس هاي. Parce que انا قلت له باللي كنت مع بانيك، فكرني باسم. اسمي ولا لقبي؟ والمرنكا كاع، المرنكا كاع، c'est que الا هذا السيد عطاك ال numéro تاعه شا تكتب؟ فاهمني؟ شا تكتب؟ واعرة على بالك. Mais معليش، عاودنا مين حنا نبغوكم بزاف ونموتوا عليكم، عاودنا صبنا لكم حل واحد اخر. 48 à la fin. واه، 48 à la fin. Enregistrer ال numéro تاعي وكاش حاجة ولا عيط لي، كتب غير الاسم. او انا اخوك انا. الله يسلمك، صحيح. خطرات يكونوا par exemple ضياف في الدار وانت تكون طالق روحك، c'est normal في داركم، سبحان الله راك في داركم. انت ما يكونش على بالك باللي عندكم ضياف في الدار، تكون داير les écouteurs ولا تكون تفرج في كاش فيلم، ماكش تسمع في شرح صاري غادي، ويكون عندكم ضياف دخلوا وانت ما على بالكش. حرز روحك وصاي. قول لي اسماعيل كي راه داير اسماعيل؟ اسماعيل حط تليفون، خليني حط تليفون، حط تليفون. هيا قول قول. ولدك هادي انا كنت نشوف ولدي كاع نهار هو يغني. وراه هو راه كاع وراه. حاولت انا العزيزة حرام عليكم، علاش غمرتوني؟ ياك ماشي ولده اسماعيل سهالي حتى في الفيزا. حاولت انا تقتلون. حاولت انا تقتلون. بركا ما تصفق، حبس تصفق بالصفاق. Bon، تاني كاين واحد le cas اللي انا personnellement صرالي خطره، ماشي خطره، شحال من خطره، واني sûr بلي نتوما تاني صرالكم شحال من خطره. هذا تاني صرات له هذاك le moment اللي واحد يهدر تتحسبه باللي راه يهدر معاك، donc تواجبه، mais en fin de compte هو ما يكونش يهدر معاك. ما تدخلش روحك قبل ما تهدر، قبل ما تجاوب. كونك sûr باللي t'adresse la parole. T'adresse la parole غير هو، ما تقوليش انا t'adresse. واه ça va؟ الحمد لله لاباس. لا مانيش عليك خويا، مانيش عليك. واه même انا مانيش معاك خويا، راني نسبح، راني نسبح، هذا ما كان. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، انا صاير سبحان الله سبحان الله. خطرات يصروا لك صوالح زعما انت تقول راني بيني وبين روحي، زعما شو كاين انت وروحك وربي، زعما انت في راسك كيما غير هادو اللي قضبوا اللقطة، mais لا كاين هاد السيد هذا اللي كيفاه صادر يكون في le bon moment au bon endroit. Bon moment. شغل ما يراطيش، يقالعك حتى وين تطيح وين تغلط وين تصدم في كاش حاجة باش يعطيك باش يعقل عليها ويكتبها عنده باش يعاود يفكرك بها. مزيان حتى هاد ما شافني، شاف وليد دخل في شجرة. شا قلت عاود؟ ما كذبوكش. صح اخويا، صح صح، سهل سهل سهل. انا هذه الحمد لله يا ربي jamais صرات لي، ولا بالك صرات لنا وما قالولناش. تكون كاين حاجة ولا لاصقت لك حاجة في السنين ولا ça dépend وتطلق روحك، راك فاهمني، كلي راك شباب راك à l'aise، انت ما على بالكش، انت راك بلا خبر. سلام خويا، عجبتني بغيت ندير numéro. كاين. لا. Zéro. Ça y est, c'est bon, بطلت. Bon, ما تنساش t'abonner، دير la cloche. علاه رو قلنا لكم بلي احنا كل خميس رانا نحطوا فيديو. الا كاش نهار زعما تكونوا ناسيين ولا يكونوا عندكم شي صوالح، la cloche هي اللي تفكرك، هي اللي تجي. تسمى ماذا بيك دير la cloche. شوف صاحبي، غادي نجيبها لك من التالي. صاحبي ولا صح، انت ماشي حجره، انت بنادم. اما عطينا رايك، شارك يا سيدي. نتلاقاو خميس الجاي ان شاء الله من بعد.